السلام عليكم طلابي الأعزاء. طبعا first I will introduce myself. I'm Dr. Noor Nouri, your teacher. I'll be in dental material. As you know, we are still delayed in the dental material, and we should concentrate on the remaining days before the mid-year exam. احنا محاضراتنا تعرفون انتم تاخرتوا بالدنتال ماتيريال، فبالتالي اني راح احاول ما اقصر وياكم باي شيء ان شاء الله. اني طبعا دكتوره نور اللي راح اخذكم بماده الدنتال ماتيريال. احنا منا النص السنه لازم نحاول نركز على المواضيع اللي عندنا. اني ما راح يعني ابدا ما راح اقصر وياكم بالشرح. راح انزل لكم، راح يكون السيستم انه راح انزل لكم فيديوهات كامله عن كل محاضره بها الديتيلز الكامله، بما انه احنا ما راح نكون حضوريا، راح نكون الكترونيا. بس اني بنفس الوقت اللي اريده من عندكم انه ما تقصرون من ناحيتكم بالدراسه. الماده هي ليست ماده سهله نهائيا، لانه على كثر المواد اللي راح ناخذها. الدنتال ماتيريال راح تشمل لي الفيزيكال بروبرتيز، الميكانيكال بروبرتيز اند سو اون. راح تشمل فيزياء، كيمياء، احياء، كليتها راح تكون داخله ويانا بهذه المحاضرات. اللي اريده من عندكم تركزون. اني موجوده بالكليه، انتم تداومون بالكليه، اي ماده ما فاهميها ما تعرفوها مدى توصل لكم بالصوره الصحيحه من خلال التسجيلات اللي راح انزل لكم اياها. اني اريدكم ابدا do not hesitate to ask me any question. أنا موجودة بالكلية، اللي عنده فد شيء ما فاهمه يجي أشرح له إياه. لأنه إحنا الغرض من عندنا من إحنا بدنا نعطيكم المحاضرات، الغرض هو إنه تطلعون فاهمين وعارفين المحاضرات اللي نازلة عندكم. طبعا إحنا كمادة دنتال ماتيريال هي موحدة بين كل جامعات العراق، فراح تشوفون محاضراتكم هي نفسها محاضرات بغداد، هي نفسها محاضرات الأنبار، هي نفسها محاضرات باقي المحافظات. تمام، هذا الشيء اللي تحطوه في بالكم. الدنتال ماتيريال راح تكون متداخله نوعا ما، بها صعوبه لكثره المواد، بس انتم بعدكم شباب وبعدكم مقتبل عمركم، لازم تتعلمون كل شيء ولازم تعرفون كل شيء وتفتهمون كل شيء، لانه هي تعتبر كبنيه اساسيه لما راح تصعدون ان شاء الله للمراحل المتقدمه and when you practice your experience in dentistry. الفيرست راح احنا لما يكون عندنا محاضرتين متقاربه بنفس المواضيع، راح احاول انطيكم المحاضرتين خلال نفس الاسبوع. مثلا هسه احنا عندنا المحاضره الفيرست ليكتشر هي introduction in general عن الدنتال ماتيريالز، وبعدين وراها راح نحكي على الميكانيكال بروبرتيز والخاصه بالدنتال ماتيريال. فهاي المحاضرتين راح انزل لكم اياها كتسجيلين، وراح تكون محاضرتين منفصله راح تاخذوها بالفيرست ويك. تمام، احنا لانه احنا ضاع علينا وقت كلش هوايه. our first lecture أنا طبعا راح يكون الشرح مالتي ميكس بين العربي والإنجليش in order to حتى أوصل لكم الفكرة. بس أنا ما أريدكم تتعلمون على الشرح just in Arabic، لأنه هذا اللي هو just in Arabic ما راح يعني من راح تجون تقرون المحاضرة راح يكون صعوبة عليكم. فأنا أريدكم تفتهمون also in English language with the Arabic language. Now, when we talk about the dental material, we will talk about the introduction. What do we mean by the dental material? Okay. What is the definition of the dental material? A dental material is the science that deals with the materials used in dentistry. From its name, it's dental material. So it is the science that deals with what? With the materials we use in dentistry. We took their physical properties, mechanical properties, and their manipulation. الفيزيكال بروبرتيز او الميكانيكال بروبرتيز او الكيميكال بروبرتيز، كلها هاي الاشياء اللي هي خاصه بايتش material that we will use in dentistry. Their manipulation, we should manipulate the materials in a proper way so that we do not waste any material. We
لأنه أنتم كلكم تعرفون أنه المواد اللي هي خاصة بالأسنان إحنا دائما لازم نكون conservative متحفظين. ليش؟ لأنه ممكن يكون بها harm. مثلا أنتم هسه صف ثاني تستخدمون الأكريليك، أو إذا استخدمتوه أو إذا بعدكم راح تستخدموه بالمستقبل. الأكريليك هو مادة harmful إحنا إذا ما استخدمناها أو ما سوينا لها manipulation بالصورة الصحيحة. فبالتالي الدنتال ماتيريالز we should know their manipulation حتى نحافظ على المادة تكون البروبرتيز مالتها بصورة صحيحة وتعطيني البيست results that I want. اوكي، فهذا بالنسبة ولا نتعب البيشنت ولا نتعب نفسنا ولا يصير عندنا waste بالماتيريال. هذا definition of the dental material. Why someone will ask why we are studying this field, why we are studying the dental materials. أنا شيء بهالوجع الراس مثل ما واحد يقولون. Why I study the dental materials? First of all, the knowledge to make optimal selection of the materials. أنا يجي patient، هذا البيشنت اللي يجيني للكلينيك عنده certain condition. هذه certain condition I should use certain material and not use another material. فأني when I know the dental materials البروبرتيز الخاصة بها، المانيبوليشن الخاص بها، أنا راح أعرف إنه هذا البيشنت شنو أستخدم له. يعني يجيني مثلا بيشنت عنده جاج ريفلكس. اوكي، الجاج ريفلكس اللي هو احنا من نريد ناخذ له الامبريشن راح يصير عنده نوعا ما فوميتنج، فهذا الجاج ريفلكس. هذا الجاج ريفلكس البيشنت أنا لازم أستخدم له فد ماتيريال من when I want to take an impression for this patient أستخدم له ماتيريال بحيث إنه تقلل الجاج ريفلكس اللي عنده. فهاي أنا استفاديت من العلم اللي أنا دا أدرسه كدنتال ماتيريال in what in a selection for the best material for the patient. لأنه أنا أهم شيء لما يجيني البيشنت للكلينيك إنه يطلع مرتاح. تمام، فهذا من أن يجيني البيشنت ويطلع مرتاح، هاي هي واحدة من الفوائد why we study the science of dental material. I want to know the behavior of the materials, handling, manipulation. شلون أتعامل ويا هاي المادة، شلون أخبطها. زين إذا الجو حار إيش راح يأثر عليها، إذا الجو بارد إيش راح يأثر عليها. إذا أني مثلا دا أخبط المادة على السمنت سلاب، السمنت سلاب إذا كانت عندي هي not clean هذا إيش راح يأثر على المادة. أوكي، هاي كليتها I should know the behavior and understand the behavior of the materials. Safety consideration of materials اللي هي احنا هسه تكلمنا عليها مثل المانيبوليشن ويا الاكريليك. أنا لازم أحافظ على نفسي قدر المستطاع. بالإضافة إلى patient education regarding dental restorative. احنا لازم also اني كطبيب اسنان لازم اعرف شلون اوصل الدنتال education البروبر دنتال education الى البيشنت انه يابا هاي الماده تفيدك اكثر من هاي الماده. ليش؟ انه هاي الماده ما راح تاثر عليك هذه التاثيرات، فهي راح يكون شنو؟ راح يكون عندنا عباره عن توافق بين العلم اللي انا دا اوصله. انا راح اكون جسر بين العلم وبين البيشنت، انا اريد اوصل المعلومه الصحيحه الى المريض. هذه هي patient education. And last, recognition of materials, a proper care of prostho restorations. أنا لازم أعرف الماتيريالز، أعرفها بصورة صحيحة، أقدر أوصل للبروبر كير، أقدر هذه المادة يحتاج لها على سبيل المثال keep in warm area، أحطها في مكان warm. أنا هذه المادة لازم أحطها بالثلاجة، فهاي كلها هي من ضمن الأسباب اللي تخليني why I should understand the study the dental material science. Now, what is the classification of the dental materials? We should classify the dental materials into two classifications. هاي البيسك اللي هي clinical materials and laboratory materials. The clinical materials that are used in the clinic and the laboratory materials are the materials used in the lab. يعني أنا عندي مادة أشتغل بها بمختبر الصناعة، أوكي، هاي سميناها laboratory materials، ومادة أشتغل بها بالعيادة هاي سميناها clinical materials. فهذا يعتبر فد general classification of the dental materials. From the clinical materials we have
have what? We have the filling materials. الفيلينج مثلا الفيلينج معناها مواد الحشوات اللي هي نستخدم الدنتال سيمنت، نستخدم الأمالغام، نستخدم الكومبوزيت اللي هي الحشوة البيضاء، نستخدم الجولد، هاي كلها تعتبر من ضمن الفيلينج ماتيريالز. الفينيشينج and polishing agents. After we finish the filling inside the patient mouth, we use some finishing and polishing agents حتى تلمع وتنهي لنا الحشوة. preventive materials or prevention materials اللي هي مثلا احنا من نريد نروح ناخذ الاطفال للطبيب الاسنان نقول له حط لنا فلورايد، فهاي من ضمن شنو؟ من ضمن البريفنتيف ماتيريالز. إضافة إلى البروستيسيس ماتيريالز. البروستيسيس ماتيريالز هي الماتيريالز اللي نستخدمها وين؟ نستخدمها بالإمبريشن ماتيريالز، بالإمبلانتس، هاي هي تعتبر بروستيسيس ماتيريالز. النوع الثاني اللي هي اللابراتوري ماتيريالز اللي احنا قلنا هي الماتيريالز اللي نستخدمها بالمختبر. الموديل اند داي اللي هي نسوي منها الموديل اللي هي الجبسم اللي هي الجبسم برودكتس، والداي ماتيريالز مثل الستون. هاي الستون احنا دا نستخدمها شنو؟ دا نستخدمها من ضمن اللابراتوري ماتيريالز. What are the biological requirements of dental materials? There are certain requirements. What are they? They are biological. Biological معناها they should be coincide with what? They should be coincide with the tissue, okay? With the tissue. So we call it what? Biological requirement of the dental materials. So the dental materials should be what? They should be not toxic, not irritant, not allergic or mutagenic or cariogenic. شنو معناها؟ معناها أني لما أستخدم مادة وراح place it inside the oral cavity, this material should not be harmful to the patient. يعني لا هي سامة ولا هي مادة مهيجة للأنسجة الموجودة inside the oral cavity، ولا هي تسبب لي أي تحسس أو بها مستقبلا تطورات بحيث أنه تكون مواد مسرطنة. فهاي تعتبر البيولوجيكال ريكوايرمنت. البيولوجيكال معناها خاصة من الناحية البيولوجية، فحاولوا أنتم تفتهمون الموضوع حتى في حال إذا نسيتوا بالامتحان ما عرفتوا أنه شلون توصلون الفكرة من أنتم تكونوا فاهمين غير شكل عما تكونون بس مجرد حافظين. فأي biological requirement يعني كل مادة من ضمن الدنتال ماتيريالز لازم تكون non-toxic, non-irritant, non-allergic, non-mutagenic or cariogenic. تمام؟ Now we will shift into what? Into the properties of the dental material. لما نيجي نتكلم عن البروبرتيز الخصائص نتكلم عن الفيزيكال بروبرتيز وعن الميكانيكال بروبرتيز. الفيزيكال بروبرتيز تشمل لي الكلر، السوليبيليتي، الدنسيتي، الدايمنشنال ستابيليتي، هاي كلها تقع من ضمن منه؟ من ضمن الفيزيكال بروبرتيز. في حين الميكانيكال بروبرتيز تشمل الهاردنس والسترينث وهذه الامور. وهاي احنا لما راح نتكلم عن الدنتال ماتيريالز يعني اجي اقول لكم الامبريشن ماتيريالز. الامبريشن ماتيريالز نجي نصنفها. هاي المواد هي تستخدم للإمبريشن. إمبريشن معناها طبعة، معناها أني هاي المادة راح أخذ بيها طبعة للبيشنت، أوكي؟ هاي المادة اللي راح أخذ بيها طبعة للبيشنت، زين شنو هي التصنيف مالتها؟ هاي كل محاضرة راح تشمل هاي، راح ناخذ جزء من المواد وجزء من التصنيف، وكل مادة شنو خصائصها الفيزيائية والكيميائية والميكانيكية كلها نحكيها بالتفاصيل والاستخدامات والأدفانتجز والديسأدفانتجز. هذه هي اللي راح تشملها محاضراتنا. Okay, there is no material have an ideal property. زين لما نيجي يقول لنا انه زين انا بعد لما نيجي السؤال هسه هذه الملاحظه اللي انا ذكرتها انه there is no material have an ideal properties. هل انا عندي ماده من ضمن المواد السنيه هي بها ideal properties يعني ما تتداخل ويا اي ماده ثانيه؟ لا، أنا ما عندي مادة، كل مادة بيها advantages وبيها disadvantages. أنا ما عندي مادة مصنعة 100% ما بيها أي خلل أو بيها أي ديفكت أو بيها أي. إحنا كل ما نسوي أبحاث أو المعامل من تشتغل على دنتال ماتيريال هي دا تحاول تحسن من
الفيزيكال بروبرتيز والميكانيكال بروبرتيز والستابيليتي مالت الماتيريال والبيولوجيكال ريكوايرمنتس، كليتها هي كل تطور يصير بالماده. يعني انت لما تجي تباوع مثلا الالجينيت استخدامه قبل 50 سنه، هل هو نفس الالجينيت اللي نستخدمه الان؟ لا، هو الماده الاساسيه هي الالجينيت، ولكن هذا الالجينيت صار به تطور. مثلا شنو اللي صار؟ مثلا قبل كان اني انتظر السيتنج مالته، هسه عندي اني كلر كودد الالجينيت اخطه قريب ما لما ابدي اسوي له الميكسينج، اوكي، when I do the start to do mixing راح يصير به color modification، يتغير من لون الى لون، من تغير من اللون البيربل الى اللون الجرين مثلا، هذا هو indicator. فهذا انا حسنت من البروبرتيز of this dental material اللي هي الالجينيت. تمام؟ تتخيلون الموضوع وياي؟ فهذه there is no material have an ideal properties. Now when we talk about the physical properties, الcolor هو يعتبر من ضمن ال extremely important thing for us. One of the most demanding requirements of the dental restorative material is that they should match the natural hard and soft tissues in appearance. معناها شنو؟ احنا الكلر جدا مهم. تلاحظون هذه الفيلينج، هذا الكلر هنا there is no matching between the color of the material and the color of the tooth. اني هذه الفيلينج اللي هي هاي شو نسميها؟ نسميها الامالجم، اللي هي الحشوه المعدنيه. اوكي، هاي امالجم فيلينج ماتيريال. هل اني من الممكن انه استخدم هاي الامالجم فيلينج ماتيريال in the restoration in the interior teeth؟ لا. ليش؟ لانه راح يكون الابيرنس مالتها شنو؟ راح يكون الابيرنس مالتها is ugly and it doesn't match. يعني راح يبين حي على الصلاه هي يعني البيشنت حاط فيلينج. اني هذه تفيدني بالبوستيريور تيث، ما تفيدني بالانتيريور تيث. بالانتيريور تيث لازم تكون الريستوراتيف ماتيريال is coincide with the appearance of the rest of the anterior teeth. يعني شو لازم تكون الحشوه لونها بيضة. اوكي، في حين بالبوستيريور اريا انا ممكن استخدم الامالجم. ليش؟ لانه هذا الامالجم can match the natural hard and soft tissues in appearance. اوكي. Now, aesthetic is an important demand in the dentistry and this depends on the reflection or absorption of the material to the light. الاستاتيك يعتمد لنا على شنو؟ على نسبة امتصاص وعكس الإضاءة بالنسبة للمادة. The restorative material should be translucent in order to look like the natural teeth. لازم يكون بها نوعا ما شفافية أو تكون translucent حتى شنو؟ حتى تبين مثل the color of the natural teeth. Also, not stained or changed by color by time. لازم شو تكون؟ لازم تكون not stained and not colored by the time. فمثل ما تلاحظون احنا هسه عندنا هذا هنا احنا حاطين شنو؟ حاطين filling material على هذا التوث. هذا التوث الفilling material لازم تكون coincide with what? With the natural teeth appearance and should be translucent حتى ما تبين. في حين احنا هنا هذا من راح تكون الابيرنس مالته ugly. اوكي، انه اذا مثل هذه التيث اللي هي هذا جولد بريدج حاطين للبيشنت، فهذا it is ugly and it has no aesthetic appearance. في حين هنا مثلا هذه البيكتشر تلاحظون انه there is شنو؟ there is a natural color of the teeth. هنا also the teeth should coincide. هي هنا عندي bridge. هذا البريدج of 2 units and it is with what it coincide with the color of the natural teeth. What do we mean by translucent? Translucent is an optical properties. الترانسلوسنسي هي شنو؟ هي من ضمن الoptical properties، يعني اللي هي تعتمد على الإضاءة. Allows the light to go short way in the material before reflecting it again. إذا الترانسلوسنسي معناها شنو؟ معناها أنه هي تسمح للضوء بالمرور من خلال المادة، يمر إلى مسافة صغيرة ويرجع ينعكس. فهاي هي احنا نسميها الترانسلوسنسي. الترانسبرنت اللي هو شنو؟ هنا عندي فهي من ضمن الاوبتيكال بروبرتيز اللي هي تعتمد على الاشياء البصريه. قلت لكم احنا محاضراتنا من البدايه خليط ميكس فيزياء وكيمياء واحياء.
اوكي. فهسه احنا هاي ايش بدنا نحكي؟ الاوبتيكال بروبرتيز احنا بدنا نحكي فيزياء. ترانسبيرنت، اوبيك اند ترانسلوسنت. الترانسبيرنت اللي هو يعبر الضوء كامل ما يصير به انعكاس، الاوبيك ما يعبر اي جزء من الضوء، الترانسلوسنت لا يعبر جزء من الضوء ولكن يعكسه بعد ما يعبر من خلال الماتيريال. The color of an object or material result from a number of factors. زين احنا قلنا بالبدايه انه الكلر للماده لازم يكون هذا الكلر الخاص بالماده شنو يكون؟ يكون ترانسلوسنت. منين زين يجي هذا الكلر اللي هو خاص بالماده؟ composition of the material and its thickness. اولا يعتمد على شنو هذا اللون الخاص بكل ماده من المواد السميه، مثل الفيلينج ماتيريال، مثل المواد مالت البريدج، مثل المواد مالت الدنتشر، كليتها هاي. اولا التكوين الرئيسي للماتيريال الكومبوزيشن اوف ذا ماتيريال والثيكنس. كومبوزيشن وياها ثيكنس، تكتب لي كومبوزيشن بحدها تنقص الدرجه. composition and thickness هاي نمبر 1. نمبر 2 the surface roughness. السيرفيس roughness السطح، التكستشر مالت السطح اذا هو rough surface or it is a smooth surface هذا هو راح ياثر على شنو؟ على الماتيريال. the nature of illuminating light يعتمد على الضوء اللي احنا بدنا نستخدمه. الضوء اللي احنا بدنا نستخدمه بالكشف عن هذا الاوبجكت او بالنظر لهذا الاوبجكت، فكلها يعني عندنا اكو ضوء يطلع المصايب الزرقاء صح لو لا، واكو ضوء لا ما يبين. فهذا هي من ضمن الcolor of an object يعتمد على هاي ال 3 main factors: the composition and thickness of the material, the surface roughness and the nature of the illuminating light. Now we will talk about another topic which is the coefficient of thermal expansion and contraction. اللي هو شنو؟ اللي هو لما نجي نترجمه بالعربي coefficient of thermal expansion and contraction is the المعامل التمدد والتقلص. معامل التمدد والتقلص اللي هو انتم همينا ماخذيه بالفيزياء. What do we mean by the coefficient of thermal expansion? The change in the length per unit of an original length of a material when its temperature is raised to 1 Celsius or 1 Celsius 1 K. Okay. هو معامل التغير اللي راح يصير من تتغير درجة الحرارة. اوكي، هذا هو الكوفيشنت اوف ثيرمال اكسبانشن، هو معامل تغير درجة الحرارة. يعني تتغير ايش قد نسبة راح يتغير من الضوء. تلاحظون اني دا احكي لكم بالعربي حتى ما تقولون انه والله احنا ناخذ وقت بترجمة المحاضرات، لانه اني راح انطيكم محاضرتين سوية. تمام، فهذا السبب انه اني دا اتكلم باللغة العربية حتى اسهل عليكم موضوع الترجمة. فمن انتم اللي اريده من عندكم لما تجون تقرون اني راح انزل لكم المحاضرات وراح اللي هي البي دي اف بالاضافه الى الباوربوينت اللي هو مسجل اني نزلت لكم اياه. فاللي اريده من عندكم انه راح يكون الباوربوينت ويا المحاضره تقعدون تقروها ستيب باي ستيب so that you should توصلون الى فد مرحله انه انتم فاهمين ويسهل عليكم الحفظ. فهذا هو السبب، ولا هو المفروض اني اتكلم completely in English. تمام. Tooth have the smallest coefficient, الميتال intermediate and the polymer have the largest. إذا لما نجي نعرف معامل التمدد والتقلص نلاحظ أنه التوث عنده أقل معامل، في حين الميتال المواد المعدنية راح يكون معامل التمدد بها intermediate اللي هو متوسط، والبوليمرز اللي هي البلمرات have the largest coefficient of thermal and expansion and contraction. A filling material should have the same coefficient to the tooth. If not, what will happen? هسه واحد يسأل يقول إنه الفيلينج ماتيريال ليش لازم يكون الفيلينج ماتيريال اللي هي الفيلينج ماتيريال اتفقنا إنه هي مادة الحشوات، ليش لازم يكون الفيلينج ماتيريال لها نفس معامل التمدد اللي هو بالأسنان؟ شنو السبب؟ أكو أحد يتوقع شنو السبب؟ السبب إنه الفيلينج ماتيريال يكون إلها لازم نفس معامل التمدد حتى شنو؟ حتى ما يصير عندي مايكرو ليكج، نضوح داير مداير الحشوة، ويصير عندي جاب بين الحشوة وبين السن.
وإذا صار عندي جاب بين الحشوة وبين السن، إحنا نشرب شاي وناكل آيس كريم وتتغير درجة حرارة الأورال كافيتي، صح لو لا؟ فلما الآن يكون عندي الcoefficient of thermal expansion and contraction يختلف بين الفيلنج ماتيريال وبين التوث، اوكي، ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي فرق. هذه الحشوة ممكن يصير بيها شرنكج. من راح يصير بيها شرنكج تتقلص، راح يصير اني من سويت الحشوة اول مرة، من كان البيشنت موجود عندي بالعيادة سويت له الحشوة، صار ست داير مداير الاسنان بين السن والحشوة، فبالتالي ما صار عندي أي فراغ. بس أنا لما البيشنت راح يروح ويكون عندي هذه الفرق الكبير بين الكوفيشنت of thermal expansion and contraction، راح يصير عندي تقلص بالحشوة، ومن راح يصير هذا التقلص راح يتأثر منه، راح يصير مايكرو ليكج، وبالتالي راح يصير عندي secondary caries، وراح يتجمع الأكل وتتجمع الماتيريالز بين الحشوة وبين السن، وهذا الشيء أنا ما أريده. وهذا اللي هو نسميه الدايمنشنال stability. يعني أنا حكيت لكم هذا السلايد قبل ما نعرفه. The degree to which the dimensions of material alter after setting. The material, dental material should have not changed their dimension after setting. هذا هو، تلاحظون هذه الصورة، هذه المادة الزرقاء، هذا عبارة عن الكلام اللي تكلمته قبل بالسلايد اللي قبله، اللي هي شنو؟ اللي هي هذه الصورة هي filling material، اوكي، هاي حشوة. هذه الحشوة لما بيها الcoefficient of thermal expansion and contraction بالنسبة لها يختلف عن هذا التوث اللي هو الأبيض، أوكي، إيش راح يصير؟ راح يصير بيها تقلص. دا تشوفون اتجاه الأسهم، راح يصير بيها تقلص. من راح يصير بيها تقلص إيش راح يصير؟ راح يصير عندي جاب، اللي هي هذه الجاب تلاحظوها، هذه اللي هي صارت المسافة بين التوث وبين الفيلنج ماتيريال. فمن صارت عندي هذه المسافة between the tooth and the filling material, this will result in what? In entrance of materials، تتجمع بها البكتيريا، يتجمع بها الفود دبريز، لأنه إحنا حتى when we do brushing راح تصير sensitivity بالتوث نفسه، فلازم نعيد الفيلنج ماتيريال، أوكي. فهذا ممكن شيء يصير عندي، ممكن يصير عندي leakage، هذا all around نوع من أنواعها. وهذا النوع الثاني اللي هو صار بين الكومبوزيت فيلنج ماتيريال وبتوين ذا دنتين، هذا هم نوع من أنواع الجابس اللي صارت عندي، أوكي. فهذه هنا هل تعتبر هاي dimensionally stable filling؟ هذه هل تعتبر؟ هاي is not a dimensionally stable filling. ليش؟ لأنه صار عندي جاب، أنا لازم أحافظ على الdimensional stability، بحيث أنه أهم شيء أنه ما تتغير الحشوة بعد ما أحطها inside the oral cavity. كل ما كانت نسبة تغيرها inside the oral cavity أقل، كل ما كانت أحسن بالنسبة لنا. Dimensional changes may continue to occur in materials long after the apparent setting, and there may be possible causes. زين هسه واحد يرجع يقول لك أني هل هذه هي صارت عندي الحالة هل هذه الحالة صارت عندي directly after the placement of the filling material؟ لو ممكن إنه تأخذ وقت، لا، هي تستمر dimensional changes، هاي نسميها dimensional changes. هاي dimensional changes تستمر فترة طويلة بعد الحشوة. يعني ممكن أنت place the filling material inside the oral cavity، وهذه filling material that you place it inside the oral cavity ممكن إنه تتغير على مر الزمان. زين هاي راح تتغير على مر الزمان، هل راح يأثر على البيشنت؟ Yes, it will affect the patient. أوكي، هاي dimensional stability راح تتأثر، بحيث إنه المريض ممكن وراء 5 سنين يكون عنده فد شنو فد جاب، يحس فد sensitivity بهذا السن، فيضطر إنه يروح على الدنتست، راح يلقي إنه there is a micro leakage all around the tooth filling material. فهذه إحنا we should put in mind. Then what are the possible causes of these dimensional changes؟
due to continued slow setting or release of stress set up during setting. عندي اللي هو نوع الماتيريال اللي أنا دا أستخدمها نوعها هي slow setting material، يعني ما راح يصير بيها setting immediately. أنا راح يصير عندي initial setting in the clinic وراح تستمر السيتنج مالتها ممكن حتى وراء 24 ساعة 48 ساعة، فهاي نسميها slow setting materials. أوكي، أو عندي مناطق اللي هي صار بيها stress during the setting راح يصير release لهذا الستريس، فمن صار عندي مناطق الستريس يصير بيها release راح تتأثر ويصير gap. Due to water absorption or loss constitutes from the material. الماتيريالز ممكن يصير بيها أما water absorption تمتص الماء أو تفقد الماء، فهذا اللي هي اختلاف نسبة الماء اللي هي الabsorption or loss راح يأثر على الماتيريال. هاي خلصنا بالنسبة لل gaps of the dental material and the dimensional stability. Now we will talk about another topic which is the density. الدنسيتي كلنا نعرف إنه الدنسيتي هي الكثافة. It is the amount of the material in a given volume. إذن هي كمية المادة على الحجم. Restorative materials always light, but sometimes tin or lead used inside a lower full denture to make it heavy to control its mobility. عادة لما نجي نتكلم عن المواد اللي هي نستخدمها بالدنتستري، لازم المواد اللي نستخدمها بالدنتستري they should be what? They should be light. لازم تكون كثافتها قليلة ووزنها قليل. بس هل هذه القاعدة مطلقة؟ لا. ليش؟ لأنه هاي القاعدة ليست مطلقة. مرات أنا أريد الثقل، أنا أريد الكثافة. شو وقت أنا أريد الكثافة؟ من أنا دا أحط lower denture، تحط طقم كامل للبيشنت. وين؟ باللور اريا. أنا أريد أنطي ثقل، ما أريده يتحرك من مكانه، فممكن شو أضيف له؟ ممكن أضيف له مواد. مثل شنو هاي المواد؟ مثل التن أو الليد. التن اللي هي القصدير أو الرصاص، فممكن إنه في المواد اللي تستخدم، طبعا مو إحنا اللي راح نجي كأطباء أسنان نضيفها، لا لا لا، المصنعين اللي هم دا يصنعون الدنتال ماتيريال يقول لك هاي المادة مخصصة إلى lower denture. Why it is used only for the lower dentures, not for upper dentures? Because it's used heavy control to mobility، يكون بها high density، فبالتالي احنا نستخدمها. سبب الدنسيتي هي إضافة التن or الليد. Okay. Density is a fundamental property which affects design aspects of dental appliances. عادة الدنسيتي هي تعتبر من البنى الأساسية اللي هي تتأثر بالdesign of the dental appliances. For example, when we are choosing an alloy with which to construct components of an upper denture, it would be necessary to consider density. دائما من أجي هذا الكلام اللي أنا حكيته بالبداية، اللي قلنا ليش أنا أصنع هاي المادة تكون مخصصة للlower denture not for the upper denture، لأنه بيها ثقل، صح؟ قلنا بيها density، بيها كثافة عالية، لأنه أنا أحتاج إنه ما يصير عندي mobility بالlower denture. على العكس منها بالupper denture، أنا أيضا لازم أحط في بالي موضوع density including the upper denture. Why? Because it is the amount of the material given for the volume. A bulky design in a heavy alloy would result in a large displacing forcing which made retention difficult. ليش؟ لأنه أنا إذا جيت على العكس من اللور دنشر، أنا راح أتكلم عن الأبر دنشر. الأبر دنشر بالإضافة إلى وزن أو الدنسيتي of the denture itself، الماتيريال اللي أنا دا أستخدمها، المعدن الألوي اللي دا أستخدمه بالأبر دنشر، بالإضافة إلى وزنه، أنا شو أحط في بالي؟ أحط في بالي أنا عندي قوة الجاذبية الأرضية اللي هي الجرافيتي، فهي من ضمن العوامل اللي راح تؤدي لي إلى dislocation of the upper denture. أوكي، فهذا البلكي ديزاين ما راح يساعدني، ما راح يوفر لي شيء. ليش؟ لأنه راح يؤدي إلى large displacing forces and make the retention extremely difficult. Now we will talk about the solubility. الذوبان. Solubility is the amount of the material that dissolve in a liquid such as water، اللي هي قابلية الذوبان. من نتكلم عن solubility لازم نتكلم عن absorption of fluids. Some materials have the capacity to absorb water and other fluids. If this is occur,
it will be unhygienic. أنا ما تخدمني إنه المادة تكون ممتصة للسوائل. ليش؟ لأنه راح تكون unhygienic، راح يصير بيها نوعا ما ليش؟ لأنه راح ممكن تمتص اللعاب، ممكن تمتص المواد الأخرى، فهذه راح تكون unhygienic يعني غير نظيفة and cause dimensional changes. أهم شيء من راح تكون المادة قابلة لامتصاص السوائل راح شو تؤدي؟ راح تؤدي إنه تكون عندي dimensional changes بالنسبة للماتيريال. On the other hand, there is other materials such as acrylic which absorb water for 1 day and stops, and this is considered unacceptable. الأكريليك لما نجي نتكلم عن الابزوربشن اوف فلويدز او الابزوربشن اوف ووتر، عندي مثلا الأكريليك بعد ما انه سويناه وكملناه، الأكريليك راح يكون له قابليه امتصاص الماء لمده يوم واحد، ووراها يتوقف ياخذ الماء اللي يريده، اوكي، وبعدين راح يصير كات بعد ما يمتص ماء اكثر. فهذا هل يعتبر acceptable بالنسبه لنا or not? It is an acceptable appearance for us. Okay, so that's what we call it about the absorption of fluids. Now we will talk about tissue reaction. The tissue reaction damaging to living tissue if contact with it like zinc phosphate cement. Why? Because it contains acid that affect the pulp tissue. Also, it should not be allergic reaction to tissue or induce bacterial growth. لما نيجي نتكلم عن التيشو رياكشن معناها التفاعل الخاص بالأنسجة لما تتفاعل مع المواد. أنا عندي certain materials that are used for certain places. يعني شنو؟ هسه لما نيجي نتكلم عن الزنك فوسفات سمنت. الزنك فوسفات سمنت we use it where? We use it on the tooth. Okay, ولكن هذا الزنك فوسفات cement I should not use it when I have a pulp exposure or I have an extremely narrow space between the pulp cavity and the cavity preparation. يعني أنا جيت حضرت السن، أوكي، حتى أوصل لكم الفكرة، أنا جيت حضرت السن، شلت التسوس، بس صار التسوس، كان التسوس جدا عميق، اوكي، فاني لما اجي احط الزنك فوسفات سمنت، هذا الزنك فوسفات سمنت بي شنو؟ بي اسيد، لما اجي احطه بي اسيد، فهذا الاسيد ايش راح ياثر؟ اذا اني باقيت لي طبقه جدا رقيقه بين البلب وبين، اني ما صاير عندي حشوه عصب بعده. حشوه عصب معناها شنو؟ معناها انه احنا وصلنا الى الجذر اللي هو للبلب. Okay, so I still have a thin wall between the or thin base between the cavity and the pulp. فأني ما أجي أستخدم الزنك فوسفات سمنت لأنه هذا راح يكون irritant للبلب، ومن راح يكون irritant للبلب راح يأثر علينا، فبالتالي أنا قبل ما آخذ لي بديل آخر عن الزنك فوسفات سمنت، مادة تكون مهدئة للبلب، لأنه أنا جدا قريبة من البلب وأنا أريد أتجنب حشوة الجذر. أوكي، فهذه هي التيشو رياكشن. Now we will talk about the thermal conductivity. The thermal conductivity is the physical property that deals with heat transfer through a material by a conductive flow. إذا من اسمها thermal conductivity يعني هي قابلية التوصيل الحراري، هي من ضمن الفيزيكال properties اللي هي ترتبط بشنو؟ عملية نقل الهيت through a material by a conductive flow. Heat flows from point of higher temperature to point of lower temperature until equilibrium will occur between them. Materials have different rate of conducting heat. Thermal conductivities increase in following order. منو هو أكثر شيء يوصل المواد؟ أكثر شيء هي راح تكون منو؟ راح تكون الميتالز. فدا يقول لك هنا الماتيريالز have different rate، عملية التوصيل للحرارة تختلف. البوليمرز راح تكون أقل شيء، تجي وراها منو؟ تجي وراها السيراميكس أكثر منها، والميتالز مثل الأمالغام هي أكثر موصلات للحرارة. Materials that have high thermal conductivity are called conductors اللي هي الموصلات. And materials of low thermal conductivity are called insulators اللي هي العوازل. تمام؟
هاي بالنسبة للthermal conductivity. Now we will talk about the thermal diffusivity. What is the thermal diffusivity? It is the speed with which the temperature change will spread through an object when one surface is heated. إذن هي عملية سرعة انتشار الحرارة. الثيرمال diffusivity اللي هي سرعة انتشار الحرارة، هي السبيد اللي تنتشر بها الحرارة على سطح معين لما أني أوصل له الحرارة. Now we will talk about the electrical activity. Electrical activity اللي هي الفعالية الكهربائية. Galvanism and corrosion. الجالفانيزم والكوروجن طبعا هذه هي مواد كلها انتم ماخذيها بالفيزياء، مجرد اللهم يا ربي بنشفت من العربي للانجليزي، ولو يمكن انتم همينه كانت عندكم نوعا ما المصطلحات مذكوره بالانجليزي بكتبكم بالثانويه. الجالفانيزم it results from a presence of dissimilar metal in the mouth. صار عندي معناها شنو؟ شنو سبب حصول الجالفانيزم؟ أنا عندي معدنين موجودين inside the oral cavity. The metal are placed in an electrolyte liquid that contain ions. أنا عندي معدن، هذا المعدن حطيته وين؟ حطيته بإلكترولايت. هذا الإلكترولايت شنو بأيونات. الأورال fluid acts as an electrolyte and system similar to electrical cells. احنا عندنا الاورال فلويد، هاي راح تشتغل شنو؟ راح تشتغل شغل الالكترولايت، والسيستم هو كليته راح يشتغل كانما شغل دائره كهربائيه electrical cell. When two metal restoration became in contact, current flow and patient feel discomfortable. اللي هي راح يكون شنو؟ راح يكون عنده pain and metallic taste. اذا يجيني المريض يقول دكتور أنا صارت عندي ألم وصارت عندي طعم المعدن بحلقي. زين هذا شنو سبب طعم المعدن بحلقي؟ الميتاليك تيست. أوكي، الميتاليك تيست هو سببه الجالفانيزم. الجالفانيزم اللي هي شنو؟ الجالفانيزم اللي هي عبارة عن صارت عندي دائرة كهربائية مغلقة. أنا حطيت حشوة، هاي الحشوة معدنية، بالإضافة إلى الإلكترولايت اللي موجودة، صارت عندي أكثر من حشوة في أكثر من مكان inside the oral cavity، وعندي oral cavity صار عندي liquid صار عندي مثل جريان للتيار الكهربائي. زين هسه واحد راح يسأل يقول هل هي في كل الحالات راح تصير هاي عندي الجالفانيزم؟ لا، ليست في كل الحالات. اكو certain patient راح يكون عندهم السنسيتيفيتي اكثر، واكو ناس ما يحسون بيها، فهي تختلف من patient لpatient، ولكن هي كحالة فيزيائية هل هي موجودة أو لا؟ هي موجودة. هاي الجالفانيزم موجودة. تمام؟ الcorrosion it is an electromechanical process and depends on the ability to conduct electrical current either by means of free electrons in the metal or by ions in the solution. إذا الcorrosion اللي هي عبارة عن فتحانة دا تحصل عندنا نتيجة التوصيل الكهربائي، والتوصيل الكهربائي راح يكون أما بسبب وجود الإلكترونات الحرة بالمتل أو بسبب وجود الأيونات اللي هي موجودة بالسوليوشن اللي هو إحنا شنو اعتبرناه an electrolyte اللي هي السوليوشنز الموجودة inside the oral cavity. Now we will talk about the adhesion and cohesion. What do we mean by adhesion and cohesion? راح نتكلم عنها. Adhesion is the and cohesion is the force which causes two or more different substances to attach when they are brought in contact with one another. إذن أني عندي هي قدرة الالتصاق أو القوة اللي تجمع two or more different substances. لاحظوا different substances to attach to one another. When the molecule is of the same substance hold together, the forces are said to be cohesion. إذن الادهيجن هي مواد مختلفة تلتصق واحدة بالثانية أكثر من نوع، ولكن الكوهيجن لا، هي نفس المادة جزيئات مختلفة راح تلتصق مع بعضها البعض. فهذا هو الفرق بين الادهيجن والكوهيجن. Materials which are capable of bonding two surfaces together are called adhesive materials, while the materials that are used to which adhesive is applied called the adherent. إذا أنا عندي لما أني قلنا هسه راح ناخذها إحنا الادهيزيف materials مستقبلا إن شاء الله.
الادهيزيف ماتيريالز اللي هي عباره عن المواد اللاصقه، هي شغلتها انه تولد لي هاي الفورس اللي انا اريدها. يعني انا من اقول لك هاي، احنا ليش ناخذ هاي المحاضرات اللي بالبدايه؟ هاي المحاضره سميناها introduction لانه هاي كل هالمصطلحات راح تمشي علينا مستقبلا، فهاي المحاضره لازم تنحفظ مثل اسمكم وتنفهم مثل ما اقول لك شنو اسمك انت فاهمها. اوكي، فالادهيجن هو عباره عن connection of the materials together which are شنو adhesive materials and اللي هي عمليه ربط الجزيئات مع بعضها. طبعا اللي احنا راح نطبق عليها واحنا عندنا ماده نريد نجيبها فهاي نسميها الادهيرنت ماتيريال. هاي thanks a lot for your listening. احنا هنا كملنا lecture number 1 which is the introduction. طبعا حطوا في بالكم احنا خلال العام الدراسي عندنا almost 22 lectures. These lectures should be all taken. We cannot skip any of these lectures because all of them are found in the curriculum. So I need you to concentrate, as I said previously, concentrate, and please do not hesitate to ask me any question. I'm available all the time. Thanks a lot for your listening.